السلام عليكم. مرحبا بكم عاوتاني في فيديو جديد في القناة ديالكم ايموبيلي مارو عقارات المغرب. كيف ديما وكيف معروفين عندنا الهميزات والمصداقية. جبت لكم واحد البارتما سياحية 100% اون فاس مع البحر، فيها بيسين كيف ما كتشوفوا. هذا البالكون ديالها، البالكون خارج من البارتما، وكيف قريتو في العنوان ب 800 درهم. وعندنا مصداقية 100% ومعروفين. عندنا مصداقية ومعروفين في المغرب كاملو بهاد الهميزات اللي تنجيب بارتما. هي هادي اللي غادي دوز قدامكم في الصور، ما عندناش لي فيديو ديالها، ما عندنا تصاورها، راها مفرشة بالفراش ديالها. ريزيدونس عفوا ريزيدونس 100% سيكوريتي. هاد التصاور هادو اللي تيدوزو دابا بهاد السرعة هادي راه دايرهم عاوتاني هي اكمال هاد الفيديو، راه داير كل تصويره باينه على حساب الكراء وعلى حساب هادشي. الناس تيشوفوا تيبغيو شي حاجه اللي تتكون باينه ليهم باش يجيو يلقاو داكشي نيت اللي شافوه بالضبط هو اللي كاين ان شاء الله. كيف ديما هذا بيت الناس، راه تبارك الله شي حاجه زوينه، والفراش وشي حاجه نقيه تبارك الله. البارتما هذا البالكون اللي قلت لكم تيشوف في البحر، تشوف في المواج، تشوف في كل شيء. كيف ديما ما تبخلوش عليا بواحد جيم وواحد ابوني باش يوصلكم كاع الجديد، اعتبارا لهاد المجهودات اللي تنجيرو، واعتبار لهاد لي زابارتمون وهاد لي انونس اللي تنبغيو نقربوا لكم حتى لعندكم. اجي من جهه واحده اخرى، اجي تصويره واحده اخرى. كي دابا بيبداو تيدوزو التصاور بواحد التقوليه، فهمتي؟ داكشي علاش طويل اصلا الفيديو. بيبداو تيدوزو التصاور تاع لابارتمون كل حاجه بوحدها، كل حاجه بوحدها. بيبقى تيبان لك البالكون كيما هو. فاش غادي تجي في الصراحه تبي تشوف ولا تبي تجي دير واحد لا فيزيت، غادي تلقاه بحال هكا بنفس الصور بنفس المعايير. نكملوا في الشرح تاع الفيديو. هادي هميزه مزيانه سياحيه صيفيه. هاد لابارتمون جات حداها بالضبط، حداها بينيزيا، جات حداها بينيزيا وحداها كارفور. كي قلت لكم حداها بينيزيا وحداها كارفور وحداها واحد الريستورون، وكاينه بيتزا هوت حتى هي حداها، وبلاصه سياحيه معروفه. هاجي من جاو الناس اللي عندهم هميزات بغاو يبيعوهم، عندهم دي زابارتمون، عندهم ديور، عندهم كراجات، شي حاجه زوينه وجوده عاليه ومصداقيه. لو راك ناضيين كلشي ناضي، حاول يتواصل معايا. نخلي لكم نمرتي في اخر الفيديو، فيها الواتساب وما فيهاش المكالمات، فيها الواتساب. خليو لي ميساج فيها، راه تنجاوب على جميع المكالمات، عفوا جميع الميساجات فيها. صيفط ليها ميساج غنجاوبك 100%. زعما اي تساؤل عندك فيه انا غادي نجاوبك عليه. هاجي من جهه وحده اخرى، الدكتور اللي غادي تصيفطوا لي ولا شي حاجه غادي تواصلوا معايا، وغادي نشرح لكم كاع الماموريه وكاع داكشي اللي بيخصكم باش كاع زعما داكشي اللي بيخص باش يكون وعافاكم تكون المصداقيه. حين نطلعوا شي حاجه في القناه اللي مصداقيه 100%. والناس اللي ما شافوش الفيديوهات اللي قبل، راه حط دي زابارتمون، حط دجور، حط شي حاجه بشي اثمنه خياليه. كاينه من 8 وانت طالع 8 9 10 بارتمات 14. هذه هي نمرتي 06 15 70 07 79. فيها هي الواتساب كيف قلت لكم. خليو لي دي ميساج راه تنجاوب عليهم وصافي. كي قلت لكم المصداقيه 100%، وحنا قناتنا ماشي كذوب، ما فيهاش الكذوب وما فيهاش اي حاجه، وعندنا كونتاكت مع موالين الدجور ديريكتوم. كي قلت لكم هادي بارتما للكراء، بارتما للكراء سياحيه، بلاصه سياحيه عقلت الله اكبر. بلاصه سياحيه 100%. الثمن ديالها هو 800 درهم. وحاجه وحده ما تنجيروش ما فيهاش لي سيليباتير، فيها لي كوبل. اصلا الريزيدونس سيكوريتي 100%، سيكوريتي 100%. فيها البيرو تاع سيكوريتي، ما تجيش تدخل الريزيدونس ديريكتومون مع فيها البيسين وفيها داكشي. فيها لي سانديك محروسه 100%. لي كاميرات سيرفيونس دايرين عليها كاملها. كيف ما تشوفوا البارتما هاجيكو هيدا شي حاجه زوينه مضويه مشمسه. ما نعاودش لكم، سياحيه تاع الانسان اللي بيجي بيدوز واحد 5 ايام 6 ايام 7 ايام 8 ايام شحال ما بغى يجي يدوز. والسيده عندي الكونتاكت تاع مولاتها اون بيرسون، غادي نصيفط لها نيت ليا وغادي تسمع شي كله. عندها الكونتاكت، عندي الكونتاكت ديالها اون بيرسون الا بغيتو تتواصلوا معاها. قلت لكم هذه جات في المنصوريه، هاد لابارتمون جات في المنصوريه حدا بينيزيا فوق المحمديه. راه معروفه المنصوريه، بلاصه سياحيه. هاجي من جهه. كي قلت لكم من جهه واحده اخرى، فاش غادي تجي ضروري، فاش غادي تجي الناس اللي بغاوها لي كوبل، لا هي اللي فاميليا، السيد مزواج، السيد بولادو، حتى السيد اللي مزوج يلاه جداد، ضروري ما خصو يجيب العقد.
يجيب العقد ديالو ويجيب داكشي، لان اصلا تعمر واحد لافيش باش يعود يدخل واش يعود يخرج. تعمر واحد لافيش باش يعرف ان بارتوما عنده وين، حين كي قلت لكم هذه ريزيدونس سيكوريتي تبارك الله بزاف. هذه من جهه واحده اخرى تنظن انني عطيتكم جميع المعلومات تقريبا، قلت لكم جميع المرافق. ما تحتاج زعما شي ترونسبور ولا شي حاجه باش تحتاج باش زعما تشري شي حاجه ولا تقدا شي حاجه. كلشي حداك، كلشي حداك، قلت لك حداك كارفور، حداك بيتزا هوت، حداك كلشي. وحتى الثمن قلت لكم 800 درهم للنهار، 800 درهم باغ جور، ومولاتها تقدر تصاوب على الناس اللي بيكريو سيمانه، بيكريو شهر، بيكريو 15 يوم. ديك الساعه فاش يكون شي واحد لي انتريسا يتواصل معايا وانا نعطيه نمرتها ويبقى هو وياها اون كونتاكت على الرسول. كنظن دابا عطيتكم جميع المعلومات، جميع المعلومات التامه. والناس والناس اللي ما تيوصلهمش لي فيديو ديالنا، تيوصلوني هاد لي ميساج بزاف في واتساب، تيقولوا لك علاش ما تتلوحش لنا لي فيديو ديالك ما توصلوناش، باسيو منا في واتساب وداكشي. راه ما تتفعلوش الجرس في يوتيوب، تفعيل الجرس ما كاينش كاع. حين فاش تفعل الجرس تبدا توصلك الفيديو بحال ميساج، تولي يوصلك الفيديو بحال ميساج هكا. ان فوا تتحل الكونيكسيون تيطلع لك القناه الفلانيه راه راحت واحد الفيديو، ودخل ديك الساعه شوف عجباتك تواصل معايا نقضي مع خويا الغرض على الرسول. شكون اللي ما تيبغيش الخدمه. اجي من جهه. وبالنسبه للبارتما الميتراج ديالها هو 67 متر، الميتراج ديالها هو 67 متر، وجات في الدوزيام ايطاج وما فيهاش السانسور اللي لعيب. كيف ما كتشوفوا لي باراسول وكل شيء كاين هنايا. راه شي حاجه زوينه تبارك الله. ريزيدونس كالم، ماشي ما فيهاش داك كثره البشر كي قلت لكم. كنظن انني عطيتكم جميع المعلومات، وما تبخلوش عليا بواحد جيم وواحد ابوني باش يوصلكم كاع الجديد. مرحبا بكم فين ما كنتو. ما تنساوش ديروا لايك الفيديو وتشاركوا في القناه باش تشجعونا ونستمروا ويوصلكم كل جديد. وهادشي اللي كاين. كنظن هذا الفيديو عاوتاني تعاود ثاني. كنظن انني عطيتكم جميع المعلومات. نخليكم تفرجوا في لي فيديو وتهلاو في راسكم، ومعاد ان شاء الله فيديو جديد ان شاء الله وهمزه جديده.